أفادت مصادر بتحطم طائرة عسكرية في كورنوال جنوب غرب إنجلترا. وتحطمت الطائرة التابعة للقوات الجوية الملكية وهي من طراز هوك تي 1 بعد أن تمكن طاقمها من القفز، ولم يسفر الحادث عن قتلى. أطلقت كوريا الشمالية ما لا يقل عن مقذوفين تشتبه اليابان بأنهما صاروخان باليستيان وفق ما ذكر مسؤولون في سيول وطوكيو وواشنطن. وإطلاق كوريا الشمالية صواريخ باليستية محظور بموجب قرارات مجلس الأمن الدولي، وإذا تأكد الإطلاق فسيمثل تحديا جديدا لجهود بايدن للحوار مع بيونغ يانغ التي قوبلت بالرفض حتى الآن.